وانت طالع في موقع التواصل الاجتماعي، لابد ما غادي تكون صادفتي الفيديو ديال هاد الناس. هاد الناس اب وام، واحد الوالدين اللي هما بساطين بزاف وعايشين دراوش ديال الله. المهم، هاد اليومين هادي غادي نخرجوا في هاد الفيديو هذا وغادي نقولوا ان البنية ديالهم غايبة لمدة 3 ايام، ما رجعت للدار، وبخوفهم عليها غادي يتوجهوا لمركز الشرطة باش انهم يديكلاريو ان البنية ديالهم 3 ايام ما رجعت للدار. المهم، مشاو تيديكلاريو هاد الناس هادو، مشاو عند البوليس، ولكن الرد البوليس الدراري نتمنوا انهم يسمعوا حتى شي واحد. ملي عاودوا لهم الوالدين القصة ديالهم، عاودوا لهم، قالوا لهم ان البنية ديالنا 3 ايام هذه ما رجعت للدار، عندك تكون مختطفه، ديروا التحريات ديالكم. البوليس غادي يجاوبوهم بان قالوا لهم هذا الرد هذا، الدراري سمعوا بودنيكم. ودروكا ما عرفنا فين مشات، ما عرفنا. مشينا عند البوليس ما شدنا الحق، مشينا عند الوكيل ما درنا حتى شي حاجه، قالك سيروا، قالك ولد واحدة اخرى. ملي مشينا سمعت. شكون اللي قال لك سير ولد واحد اخرى؟ البوليسي. مشينا عند البوليسي بحال ما مشينا عند البوليسي تنهضروا معاه بحال ما قال لك سير ولد واحدة اخرى، اما جيو ما احسن من هذيك راه مشات هذيك. هادشي اللي صراحة الدراري، هذا الرد هذا ما نبغيو حتى شي واحد يسمعو، حيت vraiment تيضر في الخاطر باش انك تمشي ديكلاري وما كاينش اللي ياخذ لك اصلا الحق ديالك من غير ذاك المركز اللي انت تتوجه ليه، ويعطيوك هذا الرد هذا. صراحة تبقى حرقه في القلب. الدراري، بغيت نفهم علاش البوليس جاوبوهم بديك الطريقه. من بعد ما تبعت القضية الدراري، تبعت فيديوهات وكذا، لقيت ان الام تدوي بديك الطريقه. الا كنتي ما تتعرفهاش، اول مرة غادي تلاقى معاه، غادي يجيب لك الله غير تضحك. تدوي بديك الطريقة يسحب لك غير تضحك، ولكن لا، هي الام الطبيعة ديالها هكا. ملي تتشوف في الوجه ديالها تدوي بديك تضحك، الا ما كنتيش تتعرفها غادي يجيب لك الله غير تضحك. هذا هو السبب الدراري اللي خلى البوليس يجاوبوهم بديك الطريقه، كيسحبوهم بغيتي يتمرقنوا بهم الدراري، فهمتوني؟ المهم، ولله الحمد ان هاد الدريه هادي رجعات ورجعات للدار ديالها، غياب ل4 ايام ورجعات للدار ديالهم، ولكن الرجعة ديالها ماشي عاديه. المهم، الدريه ملي رجعت غادا تعاود l'histoire ديالها وشنو وقع لها في ديك الايام اللي كانت غايبة فيها، انها تتعاود ال plan ديالها، تعرضت للاغتصاب و13 واحد اللي تعداو عليها الدراري. انت بوحدك اللي بنت؟ انا بوحدي. شحال هما ديال الدراري؟ شحال ديال؟ هما 13 دري. 13 واحد؟ اي، وسميتو. وبقيتي معاهم تماك شحال؟ صراحة الدريه، هادشي هذا تيدور في الخاطر باش انك تشوف واحد الدريه اللي في عمرها 13 عام او 14 يتعداو عليها 13 دري اللي الاعمار ديالهم ما بين 20 و 30 عام. الدراري، صراحة هادشي تيدور في الخاطر. غادي نقول لدوك الدراري هذوك بالذات انهم كون داروها في مثابة الاخت ديالهم، واش يبغيو انها شي وحدين يتكرفسوا لهم على اختهم بديك الطريقه؟ الدراري.